داهنر كثر جرنا شستين ورقة لفتة وين ملكت تراو داهنو دم تراب شاك ترى دم تراب أقرأ إنقدي على ثاني شاك نكوننا يعني ننتظر كلام ننتظر ما كم مكتنا ولا اللي كبرت يا يقول المسلمات نقاش ينقرف زينة أقرأ نقاش ندوكو لو نلقى من الطريق أو قال نلقى نقول نقاش نلمكم لنا يعني دوت كبرت يا نقول قال زين إننا سنمسافر أقولهم بوقا إننا سنمسافر وبشتت من أكلت وجينا ني خير قلدكتة أمي أنا قلبنا قلبنا جينا ملكوا القلب بيسا على ميروا إنزاي من أكلت وجينا نعم وبشتن أدرك عندنا مسكل دريبنا ذوق إنزاي قدام خسني